على سيدنا نهار الجمعة وكان العيد. قلت له نعم سيدي، الله يجازيك بخير، هاد البوليس اللي عندي في الباب هاد النهار العيد إلا ما صيفط لهم قول لهم يمشيو، ما راه ما نحتاجش، راه ما كاين حتى شي نهار العيد، الناس مشغولين، ما غادي حتى واحد يشوش عليا في الدار. قال لي قول لهم انت السي بن كيران. قلت له نعم سيدي، بغيت نقول لك واحد القضيه الا سمحتي لي. قال لي شنو هي؟ قلت له سيدنا نعم سيدي، راك هاد النهار صليتي صلاه العيد، الا بغيتي ما تخرجش للجمعه راه ليس عليك شيء. وحنا دابا قرينا شويه الفقه عرفنا هذا الشيء. اش قال لي؟ قال لي السي بن كيران، انا كنقول لهم عمركم ما تسولوني واش غنصلي صلاه الجمعه، لان الا سولتوني غنقول لكم اياه واخا نكون مريض، انتم غير سكتوا. قال لي الا سولوني غنقول لهم اياه. بمعنى اخر دابا وجدت راسي باش نصلي صلاه الجمعه، واخا كاين العيد غنمشي نصلي صلاه الجمعه. طبعا هذا.